لائق نمو اقتصادي. العالم في وقتنا توا في تزايد كبير في عدد السكان، واللي خلى معدل البطالة يزيد، وخلى في تفاوت وظلم وتمييز في بيئات العمل. فمثلا الشخص اللي قرأ وتعب باش يختار شهادته ما يلقاش عمل مناسب ليه، فيبدأ يدور على أي عمل غير باش ياكل ويعيش، وهذا خلى شهادته وقرايته كلها مشي على الفاضي. بسبب هذا أصبح في عوائق قدام النمو وضعف الإنتاجية، فما عادش عنا يد عاملة متخصصة. تخيلوا أن في 192 مليون عاطل على العمل في العالم، واللي هو 32 مرة من عدد سكان ليبيا. المشكلة الأكبر أن الناس الفقيرة بدأت تشوف أن الناس اللي عندها شهادات وقارية وتعبة ما عندهاش عمل لائق، فبدأت تفكر أن تشغل صغارها اللي هو بدل ما يكونوا قاعدين في المدارس يقروا ويتعلموا. فالناس بدوا يفكروا أن يبعتوا صغارهم من هم صغار يشتغلوا أحسن ما يصرفوا عليهم على الفاضي، وفي الآخر مش حيلقوا شغل. فهذا الشيء حيأثر على النمو الاقتصادي، فما عادش حيكون عندنا عقول جديدة. وغير هذا كله مشكلة عمل المرأة اللي هي في أغلب الدول العربية بسبب القوانين، وهذا خلى النمو الاقتصادي شبه ينهار بسبب نقص في الأيادي العاملة. خلاصة الموضوع أن الجوع والفقر والضعف في التعليم خلوا الناس إنهم يتقبلوا بأي عمل، وعدم المساواة بين الجنسين خلى النمو الاقتصادي في العالم شبه ينهار. هذا علاش قالوا إن عمل لائق مربوط بالنمو الاقتصادي. الهدف رقم 9: الابتكار والصناعات والبنية التحتية. التكنولوجيا تلعب دور كبير في حياتنا، مش بس في المعلومات والاتصالات، بل حتى في البنية التحتية أي الطرق والجسور. وحتقعد البنية التحتية تلعب دور كبير في تقدم الدول وتشجع التصنيع الشامل والابتكار. الاستثمار في البنية التحتية عنصر مهم من عناصر الاقتصاد باش تتحقق التنمية المستدامة. فأكيد التنمية الصناعية المستدامة تعتبر مصدر مهم من مصادر دخل البلاد وتحسين عيشة الناس. وغير هيك هي تساعدنا باش نلقوا حلول تقنية ونديروا صناعات صديقة للبيئة، لأن من غير صناعات مستحيل يكون في نمو. 2.6 مليار شخص في العالم يواجهوا صعوبات باش يحصلوا على الكهرباء. 4 مليون شخص في العالم ما عندهمش إنترنت، 90% منهم من العالم النامي. وباش يكون في مساواة لازم نحدوا من هذه الفجوة الكبيرة، والكل يحصل على حصة من البنية التحتية اللي هي مفروض تكون موجودة ومتطورة. فلازم نلقوا حلول. أول حاجة أن ندخل الشباب في الصناعات والبنية التحتية، ولازم إن هم يتدربوا. ثاني حاجة أن نجيبوا تقنيات حديثة ومتطورة. ثالث حاجة أن أهم حاجة يكون شغلهم بعيد على الأماكن السكنية عشان ما يكونش فيه أضرار بشرية، ونستبدل الأدوات اللي يشتغلوا بيهم بأدوات حديثة صديقة للبيئة. رابع حاجة وأهم حاجة هي مشكلة الصرف الصحي، لأن هي تأثر في البنية التحتية والصحة العامة للمواطن وصحة الكائنات البحرية. فإحنا لازم نلقوا حلول تقنية صديقة للبيئة عشان نحافظ على صحة المواطن والكائنات البحرية.